كيبدا الفيلم ديالنا مع كريم وعادل علاقين البوليس. كريم كيسب في عادل وكيقول لي قلت لامك غندبروا عليها، ياك قلت لامك غتجبد علينا النحله، شنو عندك في بلاصة الدماغ شنو؟ جاوبوا عادل شتهم والله تا شتهم، ماسوات ديال الزرقالاف. اجي نرجعوا واحد 3 ايام قبل باش نعرفوا شنو واقع. واحد الصباح كريم الشمول ضرب الحطه وكيسيري في الصباط ديالو، من بعد ما سالا مشى يجمع الروسيطه مع عند الزرامز اللي خدامين معاه كيبيعوا ال détail. خليو كريم كيتحاسب مع البجغوط ومشيو عند عادل. هاد عادل chômeur كتار من كريم، ما كيعرف يدير حتى لعبه في الحياة، والحلم ديالو هو يمشي للسويد. هو واقف حدا واحد البوتيك طالق على واحد المانكان، جا عنده واحد شيفور طاكسي هو اللي غيتوصل ليه في واحد ال contrat. ركب معاه قال لي شنو درتي معايا في l'affaire؟ خونا هو يجمع معاه الكر قال لي اسمع عادل، عندك سيمانه وجدتي 6 مليون مرحبا، ما وجدتي 6 مليون غتبقى مع خوتك في كازا نيغرا. تزايدوا في الهضرة، دعاو شوية مع بعضياتهم، عادل نزل وخونا زاد بحالو. كريم بعد ما تحاسب مع البجغوط وهو كيسولو واش ال gardien باقي كيحقر عليهم، قال لي البجغوط لا راه دخل سوق جواه. وهما داوين كتسمع وراهم، تلافتوا وراهم كيبان لهم واحد البروج جاي كيجري تابعينو البوليس. هربوا مجموعين، دخلوا مع واحد الزنقة، فرطوا لواحد العمارة، تخباو في السطح شمش المخزن وكل زاد بحال. وكريم شاعل واحد الكارو واقف كيتامل في الكراش، وقف عليه عادل، قام طلع عليه شوية، جبد التصويره د السويد وطلق عليه السي ديال اللي كان مخدم على المانكا. جا الليل، خوتنا غادي مسركلين وكيتمازحوا، وهو يوقف عليهم واحد بنادم سميتو زريرق. وهو الصراحة بغي نقول لكم هاد زريرق اش كيعرف يدير، ولا كان الانسان يكتشف بعينيه. للاشارة، هاد زريرق كيعرف 3 ديال الحوايج، الكلب ديالو نيكو، الكورس والشنيور. المهم لصقهم يمشيو معاه يقضيو شي غرض. مشاو مع دخلوا لواحد ال resto، شافتهم خيتي اللي في ال réception بغات توقفهم، شنق عليها زريرق لاحها على جنب ودخل الكوزين. شنق على واحد بنادم كيتسالو فلوس، قال لي الجمعة تاخذ رزقك السي زريرق. زاد شعل، جبد الشنيور من الشكاره بغى يخرج ليه ركبه. جات خيتي كتجري عاوتاني بغات توقفو، شنق عليها وقال لها غتبعدي مني ولا نخرج البوك عين. دار عند خونا في الله لقاه دايرة في سروالو بالخلعه، خدا رزقو وقال لخيتي من اليوم بقاي ديري لي couche لهاد الراجل البوال عندك، سمح فيهم وخرج بحالو. دوا مع الدراري قال لهم لا بغيتو تدبروا على راسكم دوزوا عندي غدا الاوتوبا بيان. لاح الكريم واحد ترس مالبورو وزاد بحالو. تحركوا خوتنا لديورهم، كريم دخل عطى لختو واحد dictionnaire د l'anglais، سلم على مو ودخل يجلس شوية مع بواه. عادل تا هو مع دخل الدار لقى راجل مسكران، استقبلوا بواحد السلخه يا سلام ودار كيزوق ليه فمو. غفلوا خونا ضربوا بواحد الكرسي العين كفاه خلاه ناعس على كرشو، ونزل شعل ليه العافية في واحد القصديره ودار البلباله في الزنقة. كريم مع سمع الصداع نزل جر صاحبو من تما وتحركوا يجيبوا شي دوره. وما غاديين بان لهم واحد livreur ديال بيتزا ضارب الدنيا بركله وكيشطاح. عسوا عليه، طلع له واحد العمارة، داروا ليه ضريبة في الموتور، فرقوا البيتزا اللي باقا، دبروا على مصيريف، شراو شريبه، لاحوا الموتور وطلعوا للسطح يكملوا الليل. صباح الصباح وكريم غادي عنده واحد الحاج يخدم عنده ف l'usine ديال تقشار الحوت، يبان ليه واحد البروش شفر اللعبة ديال ولد الكراش، دار فيها بطال، تبع البروش، خدا ليه اللعبة، رجع الخيتي شكراشو، دبرات ليه في واحد ال brique واللي دخل معاه واحد المخي ديال الحديد، قدا معاه الغرض، وصل عند الحاج معطل، قال لي اسمح لي يا سي الحاج غير غلطت في الطوبيس. سمعوا الحاج الهضرة ودخلوه يخدم. سال النهار ديال الخدمة مشى يتخلص، لاح ليه ال comptable الفريال، قال لي شنو هي هادي؟ قال لي الفريال هي باش خدامين هاد الناس كاملين، مالك باغي تمن بوحدك، هادي هي الطريفة. اجي تبع ولد سي منصور، قال لي يا ولد سي منصور، قال لي با كان كيضرب تماره، كان كيخدم كثر منك وما عمرو قال شي كلمة، شتي باك من اعز الناس يلا غيره. وخونا خارج من تما ساخط على الوضعية وعيط عليه الحاج، تلافت عنده دار لي البركة في جيبو، قال لي السي الحاج هذا الفريال سير بها الحمام نقص عليك الوسخ اللي جمعتي. تشابكوا شوية في الهضرة، دعاو مع بعضياتهم، كريم زاد وخلى الحاج مكشكش. جا الليل، زريرق كيغني في واحد القنت ومبزز على عباد الله يشطحوا معاه صحة. جاو عنده خوتنا استقبلهم، جلسوا هضروا واحد شوية، قال لهم صيفطكم تقضيو لي واحد l'affaire ومن هني تشوفوا شتو capables باش ندوزو للصحيح. صيفطهم يجيبوا لي شي فلوس من عند شي واحد، وصلوا للفيلا نقزوها، دخلوا وما يلقاو واحد خونا قايسو الماء، هو ماشي قايسو الماء، هو مفوندي ديال بصح، ضارب واحد ال peignoir في الحمر، هاز كاميرا في يدو كيصور فيهم وكيسبهم. قالوا لي زريرق مصيفطنا على الامانة ديالو، تزايدوا في الهضرة، دغدغوا لي وجهو، دخلوا يقلبوا على الامانة بيديهم، وما كيقلبوا بالصدفة عاد يلقاو واحد الميكا ديال العاقه ضربات تحتو وطمر. خرج عند كريم، هزوا واحد البركة قليله فوق الطبلة وتحركوا من تما. رجعوا عند زريرق، قالوا لي خونا ما دار معنا والو، لقينا واحد البركة ولكن قليله. ويقول لهم الجملة الشهيرة ديال المغاربة، انا اللي كيهمني ماشي هي الفلوس، انا اللي كيهمني هي ما يضحكوش عليا الشمايش، ماشي مشكل هذيك فلوس غير قسموها بيناتكم واجيو دابا ندويو في الصحيح. جلسوا جبد لهم واحد البرا، قال لهم هاد البرا دقوها لواحد العود سميتو عنتر، قماره كلهم كيعرفوه وكلشي مقمر عليه يدخل هو الاول، ولكن انا وواحد صاحبي مقمرين بحصيصه مزيانه على العود اللي تابعو. اسي الا غيزتوا لي الخدمة كيف ما بغيت غادي نتهلا فيكم وما يخصكم حتى شي خير. سال الموضوع ديالو، قال لهم هاد البرا تبقى عندي حتى تكونوا غادي تقضيو الغرض واجيو خذوها. مشاو بحالهم وسط الطريق عادل قال لكريم انا عندي شي غرض، خدا ال paye ديالو من الفلوس ومشى جلس في الدروج تسنى راجل مو خرج ودخل عندها. دخل قام جاب على طرف واحد السداري كترتاح من واحد السلخه، سخط ديال بصح جمع لها حوايجها، دار المحطة، عطاه الفلوس اللي لقى في دار خونا مول ال peignoir الاحمر، قطع لها ورقة يصيفطها لدار جداه. في نفس الوقت كريم دخل لواحد ال boîte ديال البورجوا، الصدفة تلاقى تما مع الكراش، عرضات عليه يجلس معاهم، بقاو سقيوه عندي سقيوه عندك، ضربوا في ال plafond، ناضوا يشطحوا. وهما كيشطحوا ناض واحد المسودم بدا كيتبسل على خيتي وكيتحكك عليها، والو عيات معاه خونا لصقه واحد شوية وشده من النويوه، الغيرة اكتيفات. كريم خدم mode gogo، بغى يدير ليه مدى المول peignoir الاحمر، دخلوا ال sécurité فرقوهم، تفارت القضية، خرجوا من تما دار السطح المعلوم، من السطح المعلوم للغرفة المعلومة. ايوا يا المشاهدين الخبر في راسكم. جا الصباح دخل كريم لدارو، لقى صحيبو مستأنس كيف طار مع والديه، سلم عليهم، دور مع مو، بدل حوايجو وخرج معاه. مشى وقف على خيتي قال لها نديرو شي قهوة، قالت لي مرحبا، وهما يعيطوا لي البجاغط اللي خدامين معاه بغا يعطيو الروسيطه. خيتي شاف الديكور ما عجبهاش الحال، جراتها واحد صحيبتها سمحوا فيه وزادوا. خونا شحال ديال بصح دوز النهار والليل كينقر على البراش حيت ضربوا ليه كلشي في ال zéro. وصلت الليلة المعلومة، كريم ما بغاش يمشي يخدم مع زرارق حيت اصلا من الاول كان معارض الفكرة وما كانش باغي يخدم معاه، غير صحيبو اللي كان مبزز عليه. المهم عادل مشى باش يقضي l'affaire بوحدو، سولو زرارق على صاحبو قال لي غير عنده شي غرض يقضي ويلحق عليه. عيا زرارق يقنعو باش ما يمشيش بوحدو حيت العود صحيح عليه وما يقدرش عليه بوحدو، ولكن عادل وجهو صحيح داخل على القرعة. وهما داوين دخل عليهم كريم حيت ما بغاش يخلي صاحبو يمشي لراسو، عطاهم زرارق البرا ووصاهم باش يوصلوا للباب يسولوا على واحد البنادم سميتو بوشعيب حيت هو اللي غيقضي معاهم ال service. وصلوا خوتنا عند بوشعيب وراهم العود فين كاين وقال لهم طلقوا راسكم قبل ما يجي يشوفكم شي واحد. دخلوا دقوا البرا العنتر، بداو مناقرين غفلوا على الباب، هرب عنتر، خرجوا تبعوه، شافهم بوشعيب بدا كيدعم معاهم والعود غادي يجري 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 يجري، وخوتنا تابعينو كيجريو موراه. واحد اللحظة شافوه هرب عليهم بزاف، رجعوا ركبوا في الطوموبيل وخرجوا كيقلبوا عليه. في نفس الوقت زريرق كان واقف غير تما وكيشوف في الديكور، تبعهم كيتحلف عليهم. واحد اللحظة شافوه تابعهم، بدا عادل كيقول كريم كسير يا صاحبي، مع واحد الكروازمه خرجت لهم واحد الطوموبيل، هربوا عليها، دخلوا في واحد الحيط ولكن جاو فيهم شي ضريبات خفاف. لحق عليهم زريرق، هرب تا هو على الطوموبيل جابها في الحيط دف، نزل مدغدغ من الطوموبيل هز فيدو الشنيور وكيتحلف عليهم. شنق عليه كريم حيد ليه الشنيور وقال لي هذا هو باش كدع عباد الله، هذا هو اللي مدسرك، انا اللي غنخرج امك بيه اليوم. عادل حل ال coffre ديال الطوموبيل لقاه مضروب العاقه غير الزرقالاف على اختها، بقى واقف مصدوم كيشوف. واحد شوية سمع البوليس جايين، جر صاحبو علقو من تما، وغتكون هذه هي اللقطة نيت باش بدينا الفيلم ديالنا. من بعد شي ايامات كيبان لينا كريم ضارب الحطه جويله في الشعر وكيتحاسب مع البجاغط. وقف عليه عادل قال لي كاينه واحد l'affaire مزيانه في العاقه ديال بصح، نضربوها ونغيرو من هاد كازانيكر. وهنا غيبان لينا باللي هاد الجوج ما كيساليوش وباينه غيعاودوا شي كارثة اخرى. الى عجبك الفيديو البطل ولا البطلة عشقنا بشي j'aime commentaire، بارطاجيو مع اصحابكم وديروا subscribe للقناة باش يوصلكم الجديد. يلا سيدي وجمع راسك، السلام عليكم.